tu vas tomber en amour avec cette ville, avec quand tu vois. Donc ils vont vraiment aimer la ville. Un amour. La ville de Québec. C'est quoi en français? وش لازم لي باش نقدر ندير admission. What can you tell us about this city? Pour me tenir au courant, je vous demander de subscribe le channel de mon ami. Yes. L'équipage زين مساء الخير عليكم. J'espère que vous allez bien. J'espère que كاع راكم مليح وكاع راكم دوزو دي مومون مانيفيك كالعاده. كريمو يعود اليكم فيديو جديده تبعوها حتى الاخر. خاطر علاش اليوم انا حنمد لكم كاع لي زانفورماسيون نيسيسير كونسيرنون كيباك سيتي لا فيل دو كيباك. واش تقراو كيفاش تقراو وشنو هما لي زيتابليسمون اللي تخيروهم باش تقراو فيهم وشنو هما لي فورماسيون ديسپونيبل تما في كيباك. اسكو كيباك مليحه القرايه اسكو كيباك ماشي مليحه القرايه. يا كريمو واش رايك في كيباك احكي لنا. اسكو نبدلوها على موريال ونروحوا لكيباك. كاع لي زانفورماسيون تلقاوهم في لا فيديو تاع اليوم تبعوها حتى للاخر ما نطولش عليكم. ليتس جو. نورمالمون هاد لا فيديو كان تحت تفيلمها كي كنت في كيباك فيل مي ما كفينيش الوقت باش نخدمها لكم تما. دونك كيما راكم تشوفوا دوكا راني في لا فيل دو سوريال تراسي. راني في حومتي. شوفوا البارك هذايا هاوليك لو كاري رويال اللي شفالو على بالي بليك راهو شايف وحده من لي فيديو اللي جازو. كاين واحد الفيديو فيلميتها هنايا في الكاري رويال. اون توكا لا علينا خرجت اليوم ندير جوله خفيفه هنا في الحومه. عندي شويه صوالح نريقليهم نروح نعاود لاكارت هذيك تاع الطاكسي بيس ونزيد نروح لصال دي سبور نسكريب. نعم هنا لا صال دي سبور نروح ندير انسكريبسيون كل واحد يولي نزيدوا حاجه شغل. هنا كي تكون هنايا معلول لازم تحكم الريتم تاع قرايه ومن بعد الريتم تاع قرايه تزيد تدخل له الريتم تاع الخدمه ومن بعد كي تدخل له الريتم تاع الخدمه تولي تزيد له عفسه واحده اخرى. دوك انا واش راح ندير انا حنزيد ندخل الريتم تاع سبور. دونك هكذا باش اشاك فوا تعمر وقتك. شريكي ما لازمش كاع يكون عندك الفيل. لازم كي تجو البلاد هذه الطغيان يسرى شريكي ما كاش كيفاش. كيما شفتوا في لي ديرنيير فيديو كنت في لا فيل دو كيباك في كيباك فيل. راح تريح تما مازال نسال باش نحكيهم لكم اليوم في لا فيديو هذه. عفسه اللي لازم تعرفوها على كيباك فيل سي كو تقدروا تقراو فيها كيما نقولوا حنا كاع المستويات كاع لي نيفو. كاين يونيفرسيتي كاين لي سيجاب وكاين لي سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل اللي تقدروا ديروا فيهم لي دي بي سي لي ديبلوم ديتود بروفيسيونيل. بلا ما نطولوا ندخلوا ديريكتومون في السوجي تاعنا. دونك بور لا فيل دو كيباك جبت لكم 5 لي زيتابليسمون. خيرت 2 سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل تقدروا تقراو فيهم لو دي بي. خيرت 2 سيجاب اللي تقدروا ديروا فيهم هذيك لا فورماسيون سوا بري يونيفرسيتير سوا او مزروب هذايا راك مقلق ميرسي صحيت سوا بري يونيفرسيتير ولا لا فورماسيون تكنيك تاع دي سي 3 وجبت لكم يونيفرسيتي. هذوما الخمسه جايين في كيباك فيل. دونك راح نبداو نهضروا عليهم بالواحد. ليتس جو بور لو بروميي. ليطابليسمون الاول اللي نبداو به اليوم هو اسمه لو سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل ماري غولي. هاوليك اسمو وتلقاو لو لين في ديسكريبسيون. سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل ماري رولي. وشنو هما كيما نقولوا حنا لي دي بي اللي بروبوزيوها. بيبروبوزيو دي بي en secrétariat, DEP en infographie, جماعة الانفوغراف كذا لي تكنيك. DEP en soutien informatique وثانيك ان DEP en comptabilité. كاين بزاف اللي قالوا لي يا كريم وين نقدروا نقراو DEP en comptabilité. ايبا في هاد السونتر تقدروا ديروا لو DEP de comptabilité. Par contre pour le DEP de secrétariat يديمونديو un niveau C2 تاع فرونسي و مالوريزمون pour les autres يديمونديو niveau B2. بصح عرفت مليحه وشنو هي ما فيهش لي فري دانسكريبسيون. دونك كي تبعت لي دوسي ديالك سي غراتوي. لي فري تاوعو سافاري اونتر 13000 و 24000 دولار بين 13000 و 24000 دولار كنديان باش تقدر تقرا اون دي فورماسيون هادو. دوك تقول لي يا كريمو واش لازم لي بابي باش نقدر ندير ادميسيون في هاد لو سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل. على السلوله لازم لك فوتوكوبي تاع الباسبور دوزيام اك دي نيسونس لي ريلفي دو نوت ديالك وثانيك دير لهم اون ليتر دو موتيفاسيون وعلاش راك حاب تقرا هاد لا فورماسيون وعلاش خيرت لو سونتر تاعهم. ليكيب سونتر هذا فري ماشي داير وفري ماشي سامعين به الناس شايف. تما الجميع واحد راهو حاب يقرا اون دو هاد لي سبيسياليتي يقدر يدير هاد لو سونتر حاجه في الطوب في الواعر في الاستهبال. نكونسييكم به مليح شباب. لا فيل دو كيباك ومن بعد نحكي لكم عليها. صبرت السيد هذا راه حاب يتحسن ليك مرة. شريكي هنا على بالك بالك شغل كي يلحقوا الانترسيكسيون هكذايا ما تفهمش هما ما عندهمش هذيك تاع بريوريتي الدروات كيما حنايا شغل اللي تكون الدروات تاعو كدا هو اللي يجوز. هنا نو هنا اللي يلحق الاول الانترسيكسيون هو اللي يجوز الاول. بلا ما نطول عليكم ليتس جو بور لو دوزيام ايطابليسمون. ليكيباج راني خرجت من عندهم شريكي سي بون رجليناها رانا جبنا الكارطه جديده. يا درا شحال شابه شريكي ليك هاك فوطو كيف مليحه ولا مش مليحه. انا رجليناها كارطه شابه. دوكا وشنو هو واش راح نستفاد
سي كي اوليو ما نخلص 5 دولار 5 كل فواياج نولي نخلص 3 دولار 25 راك فاهم تما 2 دولار 5 اون بليس دو سا لو كان نحب ندير لا كارت مونسيال لي سيرمون راني نديرها نولي نخلص 68 اوليو 215 ولا 125 ولا عفسه هكذا تما فري طغيان شريكي حاجه فري شابه باش نحي الماسك هذا خنقني. دونك لو دوزيام سونتر اللي راح نهضروا عليه اليوم اسمه سونتر دي فورماسيون بروفيسيونيل لوفيس LEVIS. هذا السونتر شريكي ثاني ماشي داير سونتر فري عالمي جاي في واحد البلاصه بزاف هايله باسكو دوك نفهمكم لا فيل دو كيباك بيناتهم كاين واحد الفلوف كبير هكذايا وهذا جاي من الجهه اللي مليها دونك وين الكريه رخيصه اون بليس جاي راك شايف تما في سونتر فيل كلش قريب ليك كلش طوب. لي فورماسيون اللي فيه هما الكتروميكانيك ميكانيك اوتوموبيل تما تكون ميكانيسيان تاع لي فواتور كدايا هنا لازم لك فورماسيون باش ديرها شريكي ودير في بالك بليك ميكانيك اوتوموبيل ولا الكتروميكانيك دراهم ما يخلصوش شايف ما نقدرش نفهمك صافي شنو ماشي نيمبورت كي يقدر يدير هاد لا فورماسيون تما لازم تكون فري تحب هاد العفسه ولازم تكون على بالك واش راك دير. حبك واقيلا انا رايح الامباس شريك يعني غير نمشي راني خرجت وين الفلوف هاي نروحوا منا شريك دوك نخرجوا في البور ديريكت نلحقوا معاك وشي تصولاي حاجه عالميه فهمتوا وليكي قلت لكم لازم تكون على بالك واش راك دير لازم تكون فريمون هاد لا فورماسيون تحبها باسكو لو كان ما تكونش تحب لا فورماسيون اللي ديرها راح تكره مع الوقت. تروازيام فورماسيون هي سونتي اسيستونت اي سوان انفيرمي وكي دير سونتي اسيستونت اي سوان انفيرمي دير في بالك بليك غير تخرج راح تخرج تخدم ديريكتومون باسكو الدومين تاع لا سونتي كيما نقولوا حنايا درو دوموند هنايا مي شنو هاد لا فورماسيون بالك تكون غاليه شويه. لا كاتريام فورماسيون اللي بروبوزيها سونتر هذا هي سوداج اي مونتاج دونك تكون في لا سودور كدايا العفايس هذه ثاني شريكي فيها بزاف دراهم وفورماسيون بزاف مليحه مي قلت لكم سا ديبون نتا واش راك حاب ولا نتيا وشنو هي لا فورماسيون اللي راكي حابيتها. دونك هادو هما لي دو سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل اللي ملاح في كيباك فيل. بلا ما نطولوا نروحوا ديريكتومون لي سيجاب ليتس جو. اصبرتوا شريكي قبل ما نروحوا لي سيجاب نروحوا لواحد البلاصه نهبطوا غير هنا لتحت نوري لكم واحد لافي عالميه شريكي. حبك مانيش عارف الا عندي الدروان نحبط الله هنا ولا لا باسكو تيوريكمون راني دخلت للبور شايف او جماعه رايب لي وكذا صبر تبعوا شريكي برك لا فيو اللي كاين هنايا شحال سي مانيفيك. هذا شريكي اناقه يا خو لا راه اناقه كاين بزاف اللي قالوا لي كريم ودير لنا فيديو على صوالة راسي وشنو هما لي زيتابليسمون اللي فيها راك انا نشوفوا باللي فيل شابه رانا نشوفوا باللي كالم انا نشوفوا باللي تقدر تقرا فيها هكذايا ولا غير ان شاء الله دوك يجوز غير شويه وقت نخدم لكم فيديو بزاف شابه على لافيل نحكي لكم عليها ونوري لكم كاع واش فيها وكاع واش تقدروا تقراو فيها ان شاء الله. دوكا كونسيرنون لي سيجاب راح نبداو بلو سيجاب واحد السيجاب اسمه سيجاب لي موالو هاوليك اسمو ولا لو لين ديالو راح تلقاوه لتحت في الديسكريبسيون. هاد لو سيجاب سبيسياليتي الكترونيك دونك جماعه الالكترونيك هنايا بلاصتكم عندكم الكترونيك اندستريال الكترونيك بروغرامابل اي روبوتيك والكترونيك نورمال. جماعه الالكترونيك هذا هو السيجاب اللي والكم هذه هي شريكي باسكو سبيسياليتي غير في الكترونيك هدايا في لي داك تاع 3 دونك غير دير ان دي سي تكنيك باش تخرج تخدم ديريكتومون كوم الكترونيسيان ولا ما عارفوش يقولوا لهم. وفي الكوتي تاع بري يونيفرسيتير دونك تقرا في السيجاب 2 باش تروح لونيفرسيتي هذه كيما كاع لي سيجاب الاخرين اللي حكينا عليها في لا فيديو اللي قبل هذيك تاع لي ديبلوم ديتود كوليجيال لي دي سي روحوا ليها تلقاو كاع لي زانفورماسيون. دونك عندهم سيونس ايمان عندهم سيونس دو لا ناتور عندهم اري كومونيكاسيون كامل هذه سي فريمون ايدونتيك لكاع لي سيجاب. لو دوزيام سيجاب اللي حاب نحكي لكم عليه اليوم هو لو سيجاب واسمه سيجاب غارنو. هذا لو سيجاب جينيرالمون فيه كامل سبيسياليتي كما لي زوتر مي وشنو لا سبيسياليتي اللي اتيرتني في هذا لو سيجاب اللي هي ايجيان دونتير. ايجيان دونتير ليكيب هنا كاين بزاف خدمه في هذا لو دومين وهاد لا سبيسياليتي عجبتني بزاف مليحه يديروها ب 24000 دولار كنديان
دونك على بها حكيت لكم على هذا لي سيجاب سي جوست على جال هذه لا سبيسياليتي باسكو سي تري انتريسون وهكذا نكونوا كملنا لي سيجاب تبقى لنا لونيفرسيتي اللي جايه في كيباك فيل اللي هي لونيفرسيتي دو لافال ما كانش معاش لونيفرسيتي دو لافال مي علاش راني نقول لك عليها بليك مليحه ليكيب عباكم حتى حبست وشفت في لاكام في الفيديو اللي فيلميتها باش شفت بليك اون فاس كاين شريكي في استهبال ديجا دومش على ضواوي هاك لافي شريكي اندرو عالمي عباك واحد الخلوي راهو هنايا غاشي كاع يجي ليها البلاصه هادي جماعه شغل جماعه ليوت كدا كاع يجي ستاسيون ليو هناك على بالك هذيك بليوطار نطغاو عليهم بليوت كدا اون توكا نعاودو نقولوا لونيفرسيتي د لافال قلت لكم علاش لونيفرسيتي د لافال مليحه باسكو دو ان فيها بزاف لي سبيسياليتي مليح وفيها اون فاريتي كبيره بزاف تاع لي سبيسياليتي دونك نيمبورط كل واحد يقدر يدير فيها لادميسيون دو كي تكون عندك ادميسيون تاع لونيفرسيتي د لافال بور موا تعاونك كيما نقولوا حنايا في لا دوموند تاع البيرمي ديتود باسكو سي لون دي زونيفرسيتي الملاح هنايا في كندا دو تروا لي فري دو سكولاريتي تاعها ابوردابل ماشي كيما موريال 22000 23000 هذه سي لي زونفيرون تاع 18000 دولار دونك مليحه شويه قد ما تربح قد ما مليحه لي فري دادميسيون تاع لونيفرسيتي دو لافال اللي هما 89 دولار علي Bonjour. Ça va, vous allez bien? Oui, toi? Ça sort quelque chose ou bien? Pas bien, bien. Ah ouais? Tranquille. Tranquille aujourd'hui? Oui. Ben bonne chance. Merci. صياد شريكي قلت لكم لي فري دو سكولاريتي تاع لي فري دادميسيون تاع لونيفرسيتي د لافال هما 89 دولار كنديان دونك باش دير ادميسيون في لونيفرسيتي د لافال تخلص 89 دولار كنديان اون برينسيپ حكينا على كاع لي زيتابليسمون تاع كيباك فيل لا ديرنيير شوز تقدروا تسقسوها لي دوكا تقول لنا يا كريم دوكا راك حكيت لنا على لي زيتابليسمون اللي في كيباك حكيت لنا واش نقدروا نقراو فيها حكيت لنا على لي زوبورتونيتي كاين حكيت لنا على كاع لي سبيسياليتي اللي كاين فيها دوكا رانا حابينك تعطينا رايك في لا فيل دو كيباك انت رحت لها شفتها شفت كاع لي تكنيك اللي فيها شفت واش فيها واش ما فيهاش واش اللي مليح واش اللي ماشي مليح وكدايا اعطينا رايك فيها انت يا كريم واش رايك بون ليكيب كي تقول لي انت يا كريم واش رايك انا نقول لك لا فيل دو كيباك سي اون فيل اكستراوردينير سي اون فيل مانيفيك شريك شفت كي كنت ندير لكم لي ستوري كي كنت تما قلت لكم بلي لا فيل هادي تعشق فيها شريكي و سي فري ايفيكتيفمون سي اون فيل مانيفيك اكستراوردينير شابه بزاف نحكوا على بزاف لي زاسبي باش نكونوا لوجيك وكلار لاسبي الاول اللي هو مود دو في مود دو في بزاف قوه علاش باسكو تقدر تزها تقدر دير واش تحب او ميم طون سي كالم ما كاش بزاف الخلوطه والهراج كيما في موريال شايف فيها بزاف بلايص توريستيك فيها لي توريست بزاف اكسيتيرا اكسيتيرا دونك هذا كوتي تاع معيشه كوتي ديزيام كيما نقولوا حنا كوتي لا لونغو كامل سي فرانكوفون كيما في موريال ما تعياوش كاع بالعكس لي جون في كيباك لا ماجوريتي سي دي فرانكوفون على لي زونغلوفون او ليو كو في موريال تروازيام دي شوز سي كو كيما نقولوا حنا العباد تما عباد خلوي علاش باسكو ماشي فيل تاع ستريس ماشي كيما موريال ولا تورونتو ولا شغل زعما اون فيل اللي فيها ستريس اللي فيها لا بريسيون نو كيباك سيتي كيباك فيل سي اون فيل كالم خلوي عبادها عباد غوستو سوستا ما فيهاش كاع ستريس شريكي والله غير ما فيهاش كاع ستريس فيل بزاف شابه تلاقيت مع واحد تما حبيبي تلاقيت به زهر هكذا قعدنا نقصروا منه خليكم معاه واش قال لي هاي ليك ونعاود نقول So like my friend Paul, he's studying here in the University of Laval. What can you tell us about this city? تقول لنا عن هذه I would rather say if you came in this particular city, the study will definitely fall in love. وسوف تعشق في المدينة الأمبيونس هائلة والأناس جيدون وسيساعدونك من جميع الأنحاء في الحياة. أنا في طبيعتي لم أتحدث الفرنسية ولكن أتحدث الإنجليزية جيدا قليلا. Bonjour and merci الأيام الأولى كنت أقول كلمتين فقط بالفرنسية وهي بونجور Ici, maintenant, c'est vraiment intéressant quand tu vas ici pour voir cette place. C'est une vraiment belle ville. Tu vas tomber en amour avec cette ville, avec quand tu vois. Donc ils vont vraiment aimer la ville ici. Ouais, c'est ça. Pour rester dans cette
ville. C'est une vraiment bonne expérience pour moi aussi. Mais chaque matin, je mange tout droit avec sur le Grand Théâtre qui me donne toujours soutien pour rester dans ma vie courant. Pour me tenir au courant, je vous demandais pour subscribe le channel de mon ami. Yes. Love you. راك شفت شريكي السيد جاي مطر في الدنيا، جاي يقرا في كيباك وطارق روحو بيان في اليونيفرسيتي د لافال، راهو يقرا مليح. ما كان يعرف حتى كلمه فرونسي، لقى روحو الناس عاونوه كدايا او تعلم. ماك شوف شاو يهضر فرونسي دوكا كذب تلفها ليا. هذه هي ليكيب. دوكا نروحو زعما باغ اكزومبل بصح ما تنساش ماكش تتبع، قال لك باللي دير ابوني تما اهبط دير ابوني عاود ولي عندي صح هكذا تعجبو. دوكا تقول لي يا كريم وصح معيشه مليحه هكذا خلوي حاجه شابه نقدر نقرا بيان، والخدمه كيفاش والكريه كيفاش شحال نخلص كذا. الور دابري واش شفت الكريه كيما نقولوا حنايا تما سي بوكو بلو موان على في مونريال. كيما هو كان كاري ان ستوديو كيما نقولوا حنا ان دي دمي اللي تكريه في مونريال ب 600 550 كان كاريه ب 430. كيما نقولوا حنايا توتي تانكلو شوفي اكليري وفيه ويفي كان كاريه بهاد السومه. دونك عفسه بزاف خلويه عفسه بزاف مليحه. الخدمه قال لي غير لحقت قعدت 15 جور لقيت خدمه بديت نخدم، ومن بعد لقى خدمه بوحده اخرى زاد بدل خدمه واحده اخرى. دابري واش شفت انايا ودابري واش حكى لي هو وقصرت مع شويه عباد تما لقيت باللي خدمه ديسپونيبل كريه رخيصه، المعيشه ماشي غاليه بزاف، اون بليس المعيشه حلوه. هاك ينوض الصباح يروح يدخل هو يدير الرياضه يريح كدا يريفيزي مع الصباح. شريكي سي اون فيل اكستراوردينير، سي اون فيل مانيفيك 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 مانيفيك. تسمى العباد بزاف اللي راهم يبعثوا لي كريم ورانا خايفين كيباك، يا كريم ورانا خايفين ما نعرفوهاش. انا نقول لكم كيباك ستين بالفيل تقدروا تروحوا ليها تعيشوا فيها وتكونوا فيها اوطون كيتيديو. اذا راك حاب تكون معنا حاضر في لي لايف باسكو في انستغرام رانا نديروا لي لايف كل سمانه، رانا نديروا 2 لايف 3 لايف في السمانه. يطلعوا معنا عباد يسقسيونا يبارطاجيو معنا ليكسبيريونس تاعهم، نريبوندي على لا ماجوريتي دي كيسيون تاعكم. هاوليك لو كونت انستغرام، ابوني ادخل انستغرام اكتيفي كاع لي كلوش باش تلحق لك النوتيفيكاسيون نهار نديرو لايف. وهكذا نكونوا لحقنا لافين تاع لا فيديو. ما بقى لي غير نقول لكم يا لي زارتيست ولي زارتيست كالعاده تهلاو لي في روحكم.